الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 19 من مايو. واصل الجيش الروسي عملية التقدم والتحرك في الميدان، محرزا يكون قول تقدما في عدد من الاتجاهات في زابوروجي، في كوستانتينيفكا، في سومي وخاركيف، فيما كانت القوات الأوكرانية تحافظ على وتيرة هجماتها في ليمن وأحرزت مكاسب في ذلك الاتجاه مع استمرار الاشتباكات في مناطق معينة ومحددة. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من القطاع الشرقي من مقاطعة زابوروجي، حيث القوات الروسية واصلت تقدمها باتجاه فوزيشيفكا وسيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم الآن. هذا التقدم الروسي كما تلاحظون كان من الجهة الشرقية نحو وسط هذه البلدة. تمكنت القوات الروسية من التقدم بعمق 750 مترا بامتداد نحو الكيلومتر والنصف. القوات الأوكرانية في هذه المنطقة هنا بدأت إعادة تموضع على طول هذا الاتجاه، ربما في محاولة لاستيعاب المزيد من الهجمات الروسية، خاصة بعد التقدم الذي حصل في 16 من مايو هنا في هذه المنطقة. ربما يتوقعون يكون هناك هجوم روسي أكثر نحو الغرب، ربما يكون هناك محاولات للسيطرة على هذا الجيب الموجود هنا، حيث لا يزال ينتشر الأوكران في هذه المنطقة ومحيطها. وفي نفس الوقت يحاولون إعادة تشكيل خطوط دفاعية، لا يمكنه إبقاء الكثير من القوات في مساحة ضيقة كي يكون هناك هامش من المناورة، وفي نفس الوقت عليهم الاستعداد لسيناريوهات أخرى. فيما تستمر المواجهات بشكل كبير في كامل هذه المنطقة هنا، حيث لا تزال القوات الأوكرانية تحافظ على وتيرة هجمات باتجاه ريزديانكا لاستعادة السيطرة عليها. وطبعا دون أن ننسى أن المعركة لا تزال مستمرة باتجاه خط الإمداد. الروس الأوكران يحاولون أن يضعوا في بالهم أنه في حال كسب الروس أكثر نحو الغرب، هم يحاولون قدر الإمكان أن يكون هناك قطع لخطوط الإمداد وتصبح هذه المنطقة تحت سيطرتهم. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه كوستانتينيفكا، القوات الروسية تمكنت من التقدم والتمدد أكثر باتجاه مولوشاركا. مولوشاركا هذه القرية تقع شمال مدينة كوستانتينيفكا. الوحدات الروسية سيطرت على النصف الشمالي إن أمكن القول، سيطرت وتقدمت على كامل هذه المساحة هنا باللون الزهري أمامكم. نتحدث عن تقدم روسي بعمق 670 مترا بعرض 390 مترا. القوات الروسية كانت تحاول الانطلاق من نوفوديمتريفكا منذ لحظة السيطرة عليها في 11 من مايو والانتقال إلى مولوشاركا والسيطرة عليها. ذلك سيساعد كان القوات الروسية في الضغط أكثر على القوات الأوكرانية، السيطرة على هذه البلدة. مع هذه البلدة سيعطي ضغطا إضافيا للجيش الروسي أكثر نحو مدينة كوستانتينيفكا نحو الشمال، بالتزامن وباستمرار العمليات العسكرية المستمرة داخل المدينة. اليوم القسم الغربي من هذه المدينة يشهد معركة قوية جدا بين الروس والأوكران. الروس يحاولون إغلاق هذه المنطقة، من يتابع الفيديوهات يعلم ذلك، والأوكران يحاولون إعادة فتح خطوط الإمداد التي تأتي من المنطقة هنا. يحاولون السيطرة على كامل هذه المنطقة مجددا لنقل فتح معابر ونقل قوات وإمدادات إلى هذه المنطقة. المساحة لا تزال كبيرة، كما تلاحظون نتحدث هنا عن كثير من الأحياء السكنية كما حصل في ميرنوغراد إن كنتم تذكرون وغيرها من المدن. وبالتالي علينا الانتظار إلى أين ستؤول الأمور. إلى الشمال أكثر كانت الوحدات الأوكرانية في جبهة ليمن قد أحرزت تقدما وسيطرة داخل ستافكي ومحيطها. وهنا القوات الأوكرانية كانت قد سيطرت على كامل هذه المساحة باللون الأزرق أمامكم. تقريبا يكون قول سيطرت على نحو 60% من هذه البلدة. التقدم الأوكراني كان بعمق الكيلومتر بعرض 560 مترا. السيطرة في هذه المنطقة تعد هامة للغاية بالنسبة للوحدات الأوكرانية. لماذا؟ أولا هي استعادة ستافكي تعطي مجالا لقوم عمليات أكثر نحو العمق.
سواء باتجاه الشمال والضغط على القوات الروسية أو باتجاه الشرق والضغط مجددا في هذه المنطقة. إن كنتم تذكرون منذ فترة كان هناك عمليات محاولة اختراق في هذا الاتجاه مع بقاء قوات أوكرانية في هذه المنطقة ومع سيطرة أوكرانية في هذا الاتجاه، وفي حال استكملت السيطرة على ستافكي سيكون هناك ضغط أكبر من عدة نقاط نحو العمق أكثر، وهذا ما لا تريده القوات الروسية إلا في حال كانوا قد استعدوا لذلك لإخراج القوات الأوكرانية واستنزافهم في هذه المنطقة من منطلق يعني مقاول يعني يدافع الروس ويضغطوا أكثر على الأوكران بدل من أن يستنزفوا قواتهم في الهجوم ويكون الأوكران في وضعية الدفاع. لذلك يعني المعركة قائمة وبقوة بين الطرفين في هذه المنطقة. على صعيد العمليات باتجاه آخر، في بوروفا المعركة مستمرة وقوية. بوروفا هامة للغاية، ضعوا ذلك في بالكم، وبالتالي المعركة لأجلها يعني يضغط الجيش الروسي بقوة، والأوكران أيضا يدافعون بقوة في محاولة كي لا يكسب الروس المزيد من مساحة وسيطرة داخل هذه البلدة تحديدا في القسم الشرقي منها. الآن ننتقل إلى التقدم الروسي في خاركيف، حيث تمكنت الوحدات الروسية الموجودة في هذا القطاع، وحدات الفوج 126 التابعة للفرقة 71، من الدخول إلى فولوخيفكا والسيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ كيلومتر وبعرض الكيلومتر تقريبا وأكثر. العمليات لا تزال مستمرة، الضغط كبير وسريع، وهذا الضغط يأتي يعني الروس يضغطون من شايكيفكا ومن المنطقة الموجودة هنا، وفي نفس الوقت من الجهة الغربية باتجاه كرايشني. نحن اليوم أمام موجة عمليات للقوات الروسية في هذه المنطقة، فستحسم السيطرة بسرعة عليها. طبعا الأوكران لديهم كان هناك تعزيزات في هذه المنطقة منذ فترة، وحاولوا قدر الإمكان تأخير تقدم القوات الروسية خاصة في اتجاه هذه المنطقة هنا أوخريميفكا، حيث المعارك مستمرة منذ الشهر الفائت، وبالتالي على طول الخط تنتشر القوات الأوكرانية وتحاول الدفاع. يبقى السؤال إلى أين ستؤول الأمور؟ هذا ما أقول لكم دوما، الوقت سيكشف ذلك، فتأكدوا دوما من متابعة القناة. على صعيد الاشتباكات في جبهة بولشانسك الغربية، المعركة مستمرة في محيط إزبيتسكي وفي اتجاه فيلتشا وفي اتجاه فيرينيا بيساريفكا. أما في سومي كانت القوات الروسية قد أحرزت تقدما في المنطقة الموجودة هنا من هذا الاتجاه في اتجاه سوبيتش. الروس واصلوا تقدمهم وسيطرتهم. ها هي القوات الروسية تسيطر على هذه المساحة باللون الزهري مع ساعات المساء. عمق التقدم بلغ 1.82 كيلومتر بامتداد 1.63 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة وقوية وصعبة. يعني الروس إن كنتم تلاحظون يتحركون في هذا الاتجاه على كامل خط الاشتباك هنا بين الروس والأوكران. تحاول القوات الروسية تأمين مزيد من المناطق الحدودية. سيطروا كما تلاحظون على 4 5 6 7 8 بلدات في هذا الاتجاه، ويحاولون الضغط على القوات الأوكرانية وتأمين الطريق، هذا الطريق الذي يربط بين سومي في أوكرانيا وكيرسك في روسيا على طوله. يعني يحاول الروس أن تكون هناك تدابير حملات نوعا ما وقائية أكثر مما هي يمكن قد تكون بالنسبة لشن أي هجمات أكثر في العمق. أحبائي، المعركة أيضا مستمرة في خط الاشتباك هذا نحو مدينة سومي مباشرة على طول المنطقة هنا، لكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.